Hi، أنا رنا حركة من Style Coaching Team، وحابة أخبركم إنه فيكم تدرسوا style coaching بال Middle East وتكونوا UK Certified Style Coaches بدون ما تضطروا تروحوا على ال UK. المطلوب يكون عندكم passion for fashion وحب لمساعدة الغير and you're all set. نحن منآمن إنه الأشخاص أكثر بكتير من صورة بالمراية، منآمن إنه style مش بس شو لابسين، بس كمان قديش عنا ثقة بحالنا مهما كان شكلنا، قياسنا أو وزننا. نحن منآمن إنه من حق كل شخص إنه يوصل ل his full potential. ب style coaching بتتعلموا كيف تساعدوا غيركم ليتواصلوا مع ال creativity اللي عندهم ويكتشفوا what really inspires them ليعبروا عن شخصيتهم الفريدة، وكمان يستطلعوا شوي أبعد من ال comfort zone تبعهم. إذا حابين تكونوا style coaches وعم بتدوروا على outstanding course بيقدم فرصة تعليم فريدة من نوعها لمهنة كتير مميزة و rewarding، بعزمكم تكونوا معي أنا live ب Style Coach Diploma Course. صحيح هالسنة كانت شوي مختلفة لكتير منا، حبينا نعمل live online course على Zoom، هيك الكل بيقدر يستفيد من التعليم المباشر هو مرتاح ببيته. نقوا ال course الأنسب إلكن واحجزوا محلكن لأنه places are limited. ال material كلها عم تترجم للعربي وحيصير فيكن تستفيدوا من النسختين. المظهر الجميل هو نص الصورة.